نجيبوا لها. سير عبي. يا واش الحماره خرجتيها؟ محمد مشى يقلب العوال. نشعلوا النار. خصو البرمة باش نشعلوا النار. الحمار ربته خلى تاكل الربع. ايه جات تاكل الشجرة. تعرفها مطلوقه. العكس. السلام عليكم الاخوان، صباح الخير عليكم. كي صبحتوا؟ لاباس؟ مزيانين؟ كلشي بخير، كلشي مهني، كلشي هو هذاك. نقول لكم صباحكم مبروك وعشركم مبروكه ونهاركم مبروك الاخوان. تحياتنا للمتابعين ديالنا جميعا من الصغير حتى الكبير، وكنحيوا المتابعين ديالنا داخل الوطن وخارج ارض الوطن، وما نساوش الجالية المغربية المقيمه في الخارج. كنحييكم جميعا، شكرا لكم على المتابعة ديالكم، على les likes وعلى الكلام اللي كتقولوا في حقنا، جزاكم الله خيرا. كما شفتوا الاخوة، البارح شبرنا ديك الحجل، وهالنهار نحاولوا ما امكن نذبحوا منهم شي بركة. شحال ما بغات الراضيه نقوزوا عليه. احنا شبرنا ستة. شبرنا ستة، ولكن نقوزوا على شحال ما بغينا. ولا الراضيه؟ صلات عندي. نقدروا نذبحوا، نقدروا نذبحوا شي جوج او ثلاثة او نذبحوا بسته. العرضة ما عرضناش، العرضة ما عرضناش. بزاف. ثلاثة، ذبحوا ثلاثة. ثلاثة ايه. اسمع. شي اول انا مع مالك؟ مريض وقت الحجل ولا كليثم لا يا طيب. الحجر بحال الدجاج. ولا انت يا لا لا طيب. لا، صافي. طيب ضروري ما ندوقوهم كي با يجيو. صافي، المهم. المهم صباح الخير عليكم الحبايب ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير على خير وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. هذا الفيديو هذا يكون بلا نوايا محمد قلبا نذبحوا الحجر على بركة الله. نقصوا شوية الصداع. ضروري. نقصوا أنا شوية يا من بس. هو صباح صداع ناقص، ها واحد صباح واحد الغوة. واحدة من داخل واحدة من برا. واحدة ما هذوك ديالهم مشبرين، واحدة اللي مطلوقين. ودابا نقص من الصبر دابا باش ما يبقاوش يبرزطونا. والله الا كيف تبرزط بزاف. بزاف. الصباح بزاف والله العظيم الصباح بزاف. غادي يهز ديك العواد رقاقين ياك. لا ما نديرش فيا مش حطيها لنا. هاني اللي كذو بها النار باقي. نحك البرمة باش ما يجيبوا العواد يجي يطلقوا النار كلش عارف. صافي صافي انا النار جيت انا كانوا. مشاو. مشاو. ديك الناس. او ما نساوش الاخوان، تحياتنا للناس دغماره. انا ما جا انا. والناس كامل، الناس أنا الجميع ما كاملين، جا. الناس المغاربة ديالنا كاملين على راسنا وعينينا، واللي كيفتش علينا وكيحبنا في الله عز وجل كنحيوه، وحتى حنا كنقدروا كنديروه على راسنا. اجي اجي. شكرا لكم بزاف على المحبة ديالكم لينا. ورعاه رعاه، لاش ما ضرعه ما والو. ولا نسيت ما طيش واجد سهل عبيوها غرسوها تم. ضروري خصو نمشي يا خي. شي صافو. تبارك الله يا خي كاملة، طل اللي هن طل اللي هن، شوف كلشي. هذه ما عرفتش ديك الماء ديال الخضرة واقيلا اللي كنت تضربي هنايا. ماما طيشه الزريعة. زريعه. حسن جدا. يا لا حسن أنا نجيب جدا. لك الاصل ديالها، لا لا هذيك ديالها كلشي نجيب لك الاصل ديالها. حسن جدا. واحد انت مول العرسه. ما طيش كنت نجيب من الاثنين. تطيع الدجاج بقات الزريعه مخبأه في التبن، ما يشط طبنا رميتو هنا. صافي لفتت ياك. كاملة. انا ما نجيبش الشطاب موراك يلا. ولا ما عرنتش على يمها لا من عرنا على حبيبها. بن عاد نسجل معكم نسيب الشغل. ايه. ايوا مشى عندي نطلع عند الراجل الملكي هنا. الجندار. المراقبة. يا ربي الحبيب، يا ربي يا ربي الحبيب، ما يلاقي كيقول ما يلاقي الناس. يا ربي الحبيب. المهم الحمد لله احنا الواجب الحمد شوف، لله الواجب. احنا في اليد المخزن. ادي الواجب ديالك. الحمد لله احنا في اليد المخزن. في اليد الدولة. بعدا محظي. الحمد لله. محظي كل نهار معاه. من اجل السلامة ديالك. شو اللي طلع الله يسهل. هذا يا تنتينا عاوز لك الله دابا هما صعابين ولا؟ العجون بلغ العجون. إيه. كل شيء ساهل. شي ساهل. وقيل هذه لانت. وفي هذه اسمع في الوزن ديالي من كثر ديما يكون الا يكون ثقيل. قال نكمل. انا في داخله انت غير بجوج. عندها القرون هنا شوف ما كاملين بالقرون. كاملين بالقرون. كاملين بالقران، كاملين بالونين، كاملين ديالهم ما فيهم عندي التكتيف. لا لا، سنة كنا المهم الاخوان، دابا جبرتونا مستعدين. الحجل هما هذا العام كله هما ياكلوا، ما عطاو حتى شي نتيجه. يكو يما مع باباه العام كامل ما يكونش يلقاو لنا 30 بيضه، هما شي 9 د الحجل. دابا باش نحيدو منهم يبقاو لنا ثلاثة تما عاود. وتشوف دابا الدجاج مرتاحين شويه. الصباح نعطيهم ياكلوا، خرجوا ياكلوا مرتاحين، ياكلوا برا وداخل. يطيجوا الدجاج بزاف، يجوا على الدجاج ما يخلوهمش ياكلوا. ارشف رايك كبير. او البانيو. خصوصا بالغلاقه. تسطل بالغلاقه كاين خص لونجي. صافي جيب، هذاك هو اللي بيفكني. هذا. تم رجلهم القيامة. الواد باردين شويه. باردين، خاصة ما تبان. يسخنوا ماشي. اخا العواد جبت من البارح هما واعرين. صافي هذا راه بالك. هذا. هذا. محمد باقي محاسب. حالتوني راه ولا تخدم بها هربوا. ولا شو والله لا شبرت. ماشي يعطي بحال كوبطير، اقل اطلع direct وتمشي. بحال كوبطير ماشي. النار النار ماشي. وحق الدخان. جيت العواد وخلي. واحد كاغي حتى هذا ما مخمرين اجري بسرعه. ما كيفاش فيه او. امسك خدام الخط أربعة تم أربعة، والله إلا أربعة. ولكن ما في واحد القضية حقا ما يفقصوش. لا. ما يحضنوش. وشوي. الدجاج. لا، الدجاج ما يفقص. ما كانش راسخ المعلومة هذه، جا هما ما يحضنوش. سبحان الله. الحجيله يفقصم الدجاج ولا بيبي. مزيان وما يولدوا. صافي. يولدوا مزيان. البيضة ديالهم يديروها من الدجاجة ولا بيبي. هاي بيضة. صافي. باش كون ودك عرفت ولا هذا باش بنعرفوها. دابا بلاتي بنديروا لهم هذا، والمتابعين اللي يعرفوهم يعطيونا الراي ديالهم. ما نعرف. شوف هذا وهذا. ريح الباشا اغوتي هذا ذكر ولا هذا ولا ذكر بجوج؟ هذا الرقم واحد، هذا الرقم جوج، كتبوا لنا في ال commentaire. رقم واحد الذكر ورقم جوج. اللي عرفهم. بحال ودني بحال. دايما هنا وديهم للبيت. لا باقي ما مكتفين شي. بالي مخرف نسيب الجلبان. والله الا فيها الناصي. باقي واخا هكا تحت الربيع. تحت الربيع فيها لكن ضعيفة، ما شي جلبان. ضعيف. خاص هذيك الربيع يتحصدوا. اصلا يحصد كلشي. الربيع غامق عليه. محمد يهود عياكل ويطلع ما يجنيش ان شاء الله للدار. محمد يهود عاد الغرض ديالو. عليه يسلكوه. صافي دابا ملي تجي قاعد يسلكك وترجع. صافي عسل بن يعني مجبرتها طيبه. محمد. انا كنت تما هاك. لا فيها شي شوية ها كول. والله اصلا نطيبوا شي طويجه ما شفناش. بلاتي ونهبطوا فتشوا فيه. طاجين حلو. بس مع السكر. السكر. اخر ما كاين في الهضرة. هي الدقيق. خويا راه ردوها الطيب، يلا بقى لنا سخونين يجيو. نخو عليهم، نديروها نخو عليهم. ها بلاتي. ارى ما بلاتي يا باشا. ارى قلب مبسطه بكل شيء. هما كخصهم ما طيبين في هذا مجموع يا بارك. سير قلب. زين هاك بلاتي بلاتي نشوف الكراوه بالله. لا. مليح ترطو عندك رجلك. شوي شوي يعني. شنو خلي لك؟ ما ادري شو. يلا. بسم الله. بحال يعني مجهيده هذا الدريش. الماء طيب. هذا باقي ما دخلوش الطياب. بالله هذه بالله يتسلخوا. انتم المتتبعين ديالنا، والله العظيم عمري في حياتي انا بعدا طيبت الحجل، اول تجربه معاكم. انا وانتينا شوف نتعاونوا على واحد ونزولوه. اللحم ديالو زرق. اللحم ديالو بحال بلدي يا اخي، شوف. شوف هو بلديين ماشي رومي. انا نشوف الناس ياكلوها، حق انا عمري ذقته. يلا كمل على هذا، خلينا نبداو هذا. هذا الاخوان خدام. لا لا تينا الله عليك داقي. خدمة بخدمة. خدمة ماشي الجلاس. داقي يا خاي. طيبين طيبين، هذا بالله يتسلى خدمة. وما يوقع له شيء. اجي الراجل شبر انت دياله. اللحم ديالها بحال زرقاء. كراوع بحدم والهذي بحدم. سبحان الله العظيم بالانواع الجزيرة تما. شوف مضاعي عليها شي حاجة زرقاء. شوف هذه مضاعي بروحها زرقاء. الفخذ نزوره. شبر الكرع الكرع ماشي. تعال جزاك الله، احنا ما نعرفوش ما ال contrôle. نعرفوش الريش. ما يمشي للسوق ولا شكون يريش الدجاج، ماشي على الرجال. رجال كل شيء. الرجال فيهم وفيهم. وما لا احنا ما عجبناش شيء. فيها شي بطاطا قدام ولا شي هذه. هاي زول البابا. كون هو بابا باقي طول منه. اشوي ابعد ابعد هي هذيك الشيء ولا ديوها البطل غير كان. انا كتخصك على شوية، خلي لك واحد شوية. شوي هاد راسو. باقي نشبري. خاصهم يكونوا باقيين الباط هما اللي كانوا يجوزوا. ارى ارى جرب يا هذا كي جا يشوط رجله يا ايه يجي. هذا ما يتقطع. شي كيف يقيم فوق النار. يتمسكنوا. اللحم ديالهم هذا كلوه. شوف بحال بلدي والله اذا عندنا اللحم بلدي هما شكون هما؟ لا ممتاز. قتلوه بحال حي. كلونه. هذا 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 عرفت شي حاجة. شي حاجة ماشي. كان في برزت كي برزت بزاف مي كمربط شو ضرب. الجناح ديالو. الرابع. قز بحال اعطيه السيف نخلعوها من داخل عود. يلا. تعرف واش شحال فيهم د الشحم. شي هما ما يولدوش هما مغلقين بالشحم. ماكله بزاف ما عرفتيش حد ما ضربوا مني ولد الزراعة. والله لا صعب الا ضربوا اكثر من العيال. العيال ما كانش العيال ما كانش معاهم تاكلوه. حنا دابا طيروا هذا ما كلينا شي ثلاثة القناطر وما كلو. شحال كليت تبارك الله. بزاف. ماشي البيض هذا. شنو؟ شوف الاخوان عليها ما كيولدوش. شوف الشحمه كيفاش هي فيهم. الشحمه. صحابي البايض. تبارك الله يا رب. انا صحابي البايض. تلقى باط شحال. شوف الحاجة الا كانت مشحمه ما كتولدش. بحال كسيبه بحال دجاج كلشي. اي حاجة ما تشحم ما تولدش. الحجار. ابا ديالي. ها؟ لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم تسلم. زينة. الحمد لله. بارك الله يا ربي، شحال د الشحماني فيه. القصعه باقي فيها الشحم، شوف. القصعه عمرها بالشحم، نقول ذبحنا العجل. تبارك الله. وشوف دابا يلاه نديروها في الهادي، قلنا كيف يديروا يتزيت الشحم. الا بد نمشيكم هنا مع هذا. مع من؟ القطع والجرو. دائما نصدق. تشوف القط خدام يتعصب عليه. شو دابا قشر. ما يزول من الجلدة، هذا رجع فوتوكوبي للحم الارنب. صاحبي. كاكا الارنب وشوف اللحم دياله فوتوكوبي، والله ما ودى اللحم ديال الارنب نيشان. بحال بحال. بحال بحال فوتوكوبي. الله. حدها. حينا للجلده فاللي كتبان زرقاء. كيبان زرقاء. هاي زين. نخليوها في الملح شوية واش. هاي تسرحت. تسرحت دابا انطلقات. يكون باغي يذبح مثلا، لا انت ولا الذكر ما نعرفش بحال الذبح. تذبح عاد عارفه. الحق فيهم الشغل ماشي. دابا نسيب عاوضنا هم نمشيو بحالنا دابا. دابا نمشيو للجامع وانت كمل الرضيع. سالينا الشغل ديالنا معاه. سالينا الشغل ديالنا. سالينا الشغل ديالنا معاه. حتى انا ما نخليه ميتة عاود. ناكلوها ميتة. لا باقي له شوية. نخليه ميتة ما يجيو نكملوا عليه. لا باقي له الملح والخال. ايوا صح. نخليه واحد شوية واش ندخل نقطع البصله. على بركة الله. اما راه باقي واحد الجوج حلقت هنايا. صاف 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 صاف، خذ راحتك دابا ولات بيض. شش كان حلت هنا في هذا القومه. انا ولدت. تهلاو فيهم بالخال. الخال. بنيو تبارك الله باللحم. الا بنيو اللحم تبارك الله. الملح هاد ماشي يطوها من. ايوا ونخليوهم مرقدين هيثاهي واحد 10 دقائق. ويتقلب العطريه كلشي. خلوه يتقلى مزيان. بنات يلاه جاو من المدرسة كالو. ايوا رديتو الجوع بعد على ما يطيب الغداء. السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كنتمنى على مساعدتكم بخير مزيانين، كنتمنى الله تكونوا كتبغوا بخير صحة جيدة. كما كتشوفوا حنا يلا قرينا وجيت من المدرسة عند عمتو وفرحت بزاف ملي جيت عندها، توحشتها بزاف بزاف. ياه. السلام المتتبعين ديالنا، لاباس عليكم بخير مزيانين، كنتمنى الله تكونوا كاملكم بخير وعلى خير احوال جيدة. كما كتشوفوا معنا يلا جينا من المدرسة، جينا انا ورانيا وفطرنا، المهم ردينا الجوع على ما يطيب الغداء. وما تنساوناش من like و subscribe وتشاركوا في القناة يوصلكم جديد. وكنشكركم بزاف حيت كتسولوا فيا وكتقولوا فيني انصاف اللي هي خصهم يبانوا معنا، نتوما عارفين عاود القراية عاوني هنا هنا عاود ما داكشي عاود نصور مع ماما وبابا. ايوا القراية ديالكم يا لوليا، اللي قرا بيكمل واللي ما قراشي هدا كوزينه. الكوزين. اسمع، المعقول ولا ماشي المعقول؟ ياك بعد. شربت واحد ما شربش نمشيو نفصلوها ونجيبو. 10. الله يرحمنا بالشتاء. الحمد لله، شكرا. غنعمل الثومه عاوتاني قطعته، نشحر شوية د البقول البلدي نيشان. ها الله الا بحال فراج بلدي. ها لا الله يا النسمه ديالو واعرة. اول مرة طيبوا الحجين تا انا عمري، ولكن بلدي نيشان. اي ما نلقاو تا شغل، نمشيو نجنيو الجلبه باش ما نطيحش. صافي ديال الخبز والكرموس والماء. ايوا شوية باش ما يكثر عليكم ما والو. محمد تعطل. المهم ناخذ محمد النهار عنده المراقبة كما قلت لكم في الفيديو، طلع نهار الجمعة، والله يجيبوا على خير يا ربي. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. اي مشى ما تعطلوش. لا لا، شوف الخت سكينة تعصبت، هزيت باليزتا زد سلامة. اسمع ماما. وجه. هاي وين الزين؟ اسمع با. اسمع ثاني الفوق. يلا قوم يلا طلع. سلامت. بس لا من المراقبة. ربي. واجد الغلط. واجد. مزيان الدراري. نعملو عليها الفريت، بغيت عليهم مزيان باش نحطوهم. انت مجاوب بصل. يلا. سكينة مشات تجيب الكورة. جات. تاع عرسات بريز طل طل. كاميرا، كيف الكاميرا؟ إيه، عرست اختي عرست. لا يرجع عايزك، يرجع يرجع. لا. هرست سكينة حصات. اعطيك باطي. الغرامة سكينة. خلي لك شي تما وجيت تغدى ولا تما رديته. انا كنت تريزيان انا. يا تريسيان وكويرية. انا يلا تفضل. اللي جبتو الكورة جيتو. هات يا سكينة ها. زين شنو بنقلبوا على هذه وندوروا. اللي بغيت دور دور. ابا شنو هذه احسن من انا جبت لهم الكورة. ايه ورافعي. المهم المتتبعين ديالنا الغاليين العزازين، محمد خرج القهوة، الويز ديالي مشاو بحالهم، محمد خاي مشى بحالو، قبل نمشي سنة هبطنا هنايا دبرنا شوية ديال الجلبان، المهم باش نخضروا بها مع شي طويجين هيفا على العشاء وصافي. ايوا حنايا راهي لما يكونوا كنقيلوا موانسين مع بعضياتنا، والله الا قيالين واحد القياله واعرة. وصلت العشية طلقناها بالكرة، سناء ونايا والعيال سكين والعيال تانا ولادي، والله الا لعبنا الكره ونشطنا زعما قايلين واحد النهار طوب طوب نهار طوب. لكن النهار دول البارح عاود قايلين معايا سناء وسكينة، عملنا شي المعيسلات مزيونين رغيفات معسلين وقايلين واحد القياله واعرة. ايوا دابا عاود هيثاك الله يلا. المهم الحبايب ديالي تهلاو في راسكم، وشكرا للمتتبعين ديالنا على التعاليق ديالكم مزيونه، وشكرا على ال j'aime ديالكم وعلى ال partage وعلى المشاهدة الكاملة. تهلاو في راسكم. تشاو.